سمسمة، وجاية النهاردة عشان اخد معاكم درس الجولي فونكس. اول كورس النهاردة هتديه مس نهى، فانا جاية اسمعه معاكم. وده اخويا بندق. استني يا سمسمة، انا هقول لهم. انا اسمي بندق. والله اسمي بندق، هو اسمي كده. وعرفت كمان من مس نهى ان كل حرف ليه شكل وليه اسم وليه صوت، صح يا سمسمة؟ ايوه يا بندق، صح بالظبط. زينا احنا بالظبط. يعني انا اسمي بندق، وصوتي اللي بيطلع من بقي ده، وشكلي اللي هو وشي ده. وانا كمان يا بندق اسمي سمسمة، وشكلي حلو كده، أمورة زي ما انتوا شايفين، وشعري حلو، وكمان صوتي اللي بيطلع من بقي ده. برضه الحروف اللي هي الليترز ليها ساوند، الساوند بتاعها اللي احنا بننطقه، انما شكلها اللي احنا بنكتبه، واسمها اللي هو اسم الحرف نفسه. شاطرة يا سمسمة، انت كده فهمتي الكلام بالظبط. انا كمان عارفة الكلام ده كله، ومبسوطة قوي ان انا عارفاه. وانتوا كمان يا اصحابي لازم تعرفوه، لازم تعرفوا ان الليتر زي الليتر A ليه ساوند، الساوند بتاعه بيبقى هنعرف النهارده الحروف دي من مس نهى، احنا مستنيينها، هي ما جاتش ليه؟ اهي جات. ازيك يا سمسمة؟ ازيك يا بندق؟ عاملين ايه؟ النهارده بقى احنا هناخد letter S. Today we talking about the sound S. تعالوا نشوف ايه قصة sound S. يلا نقرا القصة مع بعض. طيب ممكن تقعدوا تسمعوا الكلام بقى، تقعدوا انتوا كمان تسمعوا زي اصحابنا يا بندق ويا سمسمة، ولا تعملوا شقاوة؟ لا انا هسمع، انا هقعد واسمع، انا عايزة اسمع قوي القصة، انا بحب القصص قوي. وانا كمان هقعد واسمع مع اصحابي. يلا يا سمسمة. يلا يا بندق. It's a sunny day. It's a sunny day. The boy takes his dog for a walk. The boy throws a stick and dog ran after it. The boy throws a stick and dog runs after it. Dog sniffs. Dog sniffs around in the grass. The grass is the things in the ground. Green things in the ground. And start barking. Ho, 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 ho. What's happened? It's a large spotty snake. It's a large spotty snake. Sitting up and hissing. Sitting up and hissing. The boy grabs the dog and snake slowly slithers away. The boy grabs the dog and snake slithers. تاني. It's a sunny day. في يوم مشمس. Sun. The boy takes his dog for a walk. الولد أخد الكلب بتاعه عشان يتمشى. For a walk. The boy throws a stick and the dog runs after it. الولد بيرمي ستيك، العصاية بتاعته، والكلب بيجري وراها. Dog sniffs بيشمشم، الكلب بيشمشم around in the grass، حوالين الأعشاب اللي في الأرض، الخضرة اللي في الأرض الخضرة دي.
and start barking. بدأ يصيح هو هو هو. في حاجة شافها. a large spotty snake. تعبان كبير منقط. a large spotty snake is sitting up and hissing. بيقول صوته اللي طالع من بق السناك. The boy grabs the dog. الولد شد الكلب وجري. and snake slowly slither away. والسناك بالراحة خالص تراجع ومشي. So now where is the sun? Where is the sun يا سمسمة؟ اهي يا مس، هي دي. برافو عليك يا سمسمة، برافو. يلا يا بندق repeat after me. sun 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 sun. شاطر يا بندق، برافو. طيب يا بندق where is the snack? Where is the snack؟ اهو يا مس. شاطر يا بندق. يلا نعد السبوتي اللي على السناك. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10. برافو. هنقول مع بعض تاني. sun sun stick stick snack spotty snack snack grass grass grass. يلا يا سمسمة point to the spider. فين spider؟ spider spider. دوري عليه كده يا سمسمة، فين السبايدر؟ ها لقيتيه؟ يا مس اهو اهو انا لقيته. برافو يا سمسمة، هو ده سبايدر. برافو. spider spider. يبقى the sound of letter is the sound of letter is. where is the stick يا سمسمة؟ stick اهو يا مس، برافو. ويلا بينا ندور مع بعض على الساوند في الفلاش كارد. ندور مع بعض كده. لا نو نو. ده نو. ها نو. برافو. نو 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 نو. برافو. نو. sound is no. yeah. برافو. snack snack. هنسمع مع بعض السونج بتاعتي. هنغني السونج دي وبعدين هنقول اما نيجي نقول sound of letter هنعمل بايدينا كده شكل التعبان. هنرسم على الهوا شكل التعبان اللي هو شكل حرف الاس. فهنقول the snake is in the grass. the snake is in the grass. the snake is in the grass. ونرسم حرف الاس على الهوا زي شكل التعبان. The snake is in the grass. The snake is in the grass. The snake is in the grass.
وفي نهاية الفيديو ده بحب أشكر أصحابي كلهم اللي بيسمعوني، وأحب أشكر رضوى وفارس وأقول لهم ماما بتحبكم قوي قوي. واسمعوا كلام ماما واسمعوا كلام بابا والميس، وانتوا جمال وشاطرين. وكمان أحب أقول لكم استنوني في الحصة الجاية أو الكورس الجاي مع letter A.